البنات اليوم نديرو التشولوز. عندي 150 غرام مليلتر ديال الماء، 25 غرام ديال السكر سنيده، عندي 50 غرام ديال الزبده، وعندي 125 غرام ديال الطحين، جوج بيضات، فاني نزيدو على الماء وشويه الملحه. دابا ندير مع البوطه ونطلقها من فوق البوطه، كنتسنى الزبده تذوب باش نزيد الطحين. صافي هي الزبده دابت، دابا نزيد الطحين ونحرك مزيان. نخلطو حتى ما يبقاش ترجع عجينه وحده بحال هكا. نجمع مزيان صافي. دابا هي وجدات، دابا نخليها تبرد شويه باش ندير لها البيض. دابا نديرها في الدراب باش طيب يبرد ليا باش نزيد البيض. عندي واحد المشاهده من المشاهدات القدام، هلو تاهي كتعلم قالك. دابا نخدم الدراب. دابا نزيد البيض. دابا نزيد الثانيه، البيضه الثانيه. صافي العجينه وجدات. دابا انا درتها في الجايب الحلواني. دابا غادي نمشيو باش نقليو. يلا نمشيو نقليو. دابا غادي نبدا نقليه. يلا بسم الله. نقطع بالمقص ولا بيدينا اللي بغينا.
دابا نخليهم يتحمروا. دابا نقلبهم نشوف واش تحمروا. هما كيزيدوا يتنفخوا واخا ما فيهمش الخميره. صافي دابا نحيدهم تحمروا. كاين اللي كياكل معاه لا كلاص ولا الشوكولات مذوب. انا غادي نديرهم بالسكر كلاصي. هذا مازال شويه نخليهم. دابا غندير شويه ديال السكر كلاصي. اللي بغى يدير السكر العادي يديرو، اللي بغى يدير الشوكولات يديرو على حسب الذوق. صافي حنا دابا سالينا. دابا حنا سالينا. ها كيفاش كيجي من الداخل، ما كيجيش معجن، كيجي مفشفش. كنتمنى هذا يعجبكم وتجربوه. يلا سلامه.